خلينا نحكي لكم عن المسابقة اللي محضرها لكم اياها ومحضرها لك الجامعة بيبي. طبعا محضر لك مسابقة كلش لطيفه. تعالوا احكي لكم عن الجائزه. الجائزة الاولى راح تكون 16 Pro Max، هاي الجائزة الاولى. الجائزة الثانية هي تليفون بقيمة 150 الف، والجائزه الثالثة هي اللي هي 100 الف. تعالوا احكي لكم على التفاصيل مال هاي الجوائز الثلاثه. قولي شلون راح افوز بهالمسابقه؟ طبعا هاي المسابقة شلون راح تفوز بيها؟ تشتري اي شيء من المجمع بقيمة 50 الف، اي شيء يعجبك تشتريه بقيمة 50 الف، راح تدخل ويانا على هاي السحبه اللي تكون جوائزها مثل ما قلت لكم iPhone 16 Pro Max، وراح يكون جهاز بقيمة 150 الف، وهاي ال 100 الف. طبعا تسجل لي اسمك بهذا الوصل، بس باعوا لي، سجل لي اسمك بهذا الوصل وسجل رقم تليفونك هنا وتذب الوصل مالتك داخل هذا ال box. راح ينفتح اول او ثاني يوم العيد، راح نفتح لكم ونسوي القرعة عن طريق البث المباشر، يعني تكون انت الفائز بوحده من هاي الجوائز. يعني بقيمة 50 الف تشتري اي شيء يعجبك، تشتري توزيعات، تشتري ملابس، اي شيء يعجبك راح تربح هاي الجوائز، هذا الموبايل وهذا ال iPhone 16 Pro Max او هاي ال 100 الف. الاول راح يربح ال iPhone 16 Pro Max، الفائز الثاني راح يربح التليفون هذا، والفائز الثالث راح يربح ال 100 الف. مثلا هسه انت اشتريت بقيمة 50 الف من المجمع، تجي تاخذ هذا الوصل مالتك، راح نعطيك وصل داخل المجمع، هذا القلم موجود هنا، تكتب لي اسمك، مثلا اسمك الجامعة بيبي، تكتب اسمك هنا، تكتب لي رقمك هنا. شو تسوي؟ تسد لي هذا الوصل هيك، تخليه بداخل هذا ال box. انا وياكم هذا ال box راح ينفتح اول او ثاني يوم العيد عن طريق البث المباشر.